93 مليون صورة سيلفي عم تتخذ يومياً حول العالم، ولأنه هالموضوع جزء من حياتنا اليومية وشاغل بالنا، جيت لأخبركم عن أبرز 3 أخطاء في المكياج يلي عم تفسد لكم الصور لتتفادوها. أول خطأ هو استخدام فاونديشن بلون غير مناسب. كتير مهم نستخدم الفاونديشن اللي يكون نفس لون بشرتنا ورقبتنا. ثاني خطأ هو المبالغة في استخدام الهايلايتر واللمعة. الإفراط فيه رح يبين البشرة دهنية على الكاميرا. الحل إنه نوازن ما بين المكياج المطفي واللامع، يعني يا أما بنحط اللمعة على الشفون أم الخدود أو الشفاف. آخر خطأ يلي بنشوف كتير ناس بتعمله يلي هي عدم دمج الكونتور والبلاشر. إذا ما دمجناهم رح يبينوا كتير مش طبيعيين ورح يعطوا نتيجة عكسية، فتأكدوا إنكم دايماً تدمجوا هاي الألوان مع الأساس. بتمنى تكونوا استفدتوا من هاي النصايح، وكل سيلفي وانتو بخير.